كيف كانت حياة في فلسطين؟ هل هي كانت حلوة أم بشعة؟ يلا خلينا نشوف مع بعض. مرحبا لكل واهلا وسهلا فيكم في فيديو جديد. طبعا زي ما شفتوا هذا الفيديو عن حياتي بفلسطين وكيف كانت حياتي بفلسطين، فهذا الفيديو راح يكون احكي عن حياتي كفلسطيني عايش تحت الاحتلال، كيف كانت وشو المواقف اللي انا مريت فيها شخصيا. طبعا لليوم الناس عايشة تحت الاحتلال وضدها عم بصير كمع وعنصرية وكل انواع سلب حقوق الانسان زي ما بتعرفوا، وراح احكي لكم بهذا الفيديو عن الظلم اللي عن جد احنا مرينا فيه كشعب فلسطيني، وانا كشخصيا المواقف اللي انا عشتها راح اشاركها معكم هلا. لاول مرة في القناة الفيديو مش راح يكون عن الباركور، زي ما بتشوفوا بالعادة انا بنزل محتوى عن رياضة الباركور والكل بعرف عن اللي بصير في فلسطين حاليا، وكمان قبل كيف اجى الاحتلال وشو صار. ما بلزم ارد اعدلكم من اول وجديد لانه عن جد الموضوع كثير طويل. اول اشي بصراحة انا حاب احكي عنه بهذا الفيديو وين انا كنت عايش. مدينة قلقيلية مدينة محوطة بجدار، فيش غير شارع واحد بتقدر تطلع منه من هاي المدينة. المدينة كثير صغيرة وهذا الاشي سبب كثير ضغط للناس اللي عايشة فيها. والمهم هاي اسم مدينتي قلقيلية بفلسطين، واحنا كثير قراب يعني على الجزء المحتل اللي بفلسطين المحتلة، بس هلا في حواجز وطبعا ما بتقدر تطلع وتروح زي ما بدك، غير انه لازم يكون معك تصريح مرخص من اسرائيل. رح احكي لكم هلا شوي عن الصعوبات اللي انا واجهتها من الاحتلال. اول اشي عن جد كنا محرومين منه اللي هو حرية التنقل، حرية السفر، هاي انه انت تروح وين ما بدك بسيارتك بالبسكليتك ماشي تروح بدون ما تصدم في جدار بوجهك. يعني اشي كثير مستفز. كيف لهلا الاشي قانوني انا مش فاهم. كل حقوق الانسان مش مسموح لك تعمل اشي زي هيك، خصوصا بارض مش ارضك. الكل بس عامل هيك، فيش مش شايفين. وكمان في ناس كثير اهالي وعيال ما بيقدروا يشوفوا بعض، حتى اصحاب، عشان الجدار اللي بينهم. كمان انسلبت اراضي من الناس اللي هناك لانه بدهم يبنوا الجدار ويعملوا الحدود على الاراضي اللي الفلسطينيه. ما بدي اطول بكل موضوع، بحاول احكي بسرعه وامشي. انا كانت مدرستي جنب جدار مدرستي كثير قريبه، وكان لما يصير في مثلا اشتباكات او زي هيك كان اولاد صفي والناس اللي بمدرستي كلهم كانوا يروحوا على الجدار مثلا يصيروا يلاجدوا احجار وزي هيك. بس انا ما كنت اروح. ليش؟ لانه كنت بعرف انه انا اللي بعمله هو نفس مقاومة. انا بشوف انه الفن هو نفسه مقاومة. المقاومة هي مش بس سلاح او حجر، المقاومة هي كمان فن. فبالضبط انا كنت اعبر عن حالي بطريقه الباركور. وبتذكر حتى مره يعني وين ما كنت انا اتدرب اغلب الوقت وانا عايش في قلقيلية بالرامب، كنت بتدرب هناك مره على فرشات، وكان في كمان اشتباكات قريبه على الرامب من هناك. وكان برموا الجنود الاسرائيليين مسيل دموع بنسميه، او غاز الدموع، اللي هو الغاز لما تشمه بتصير تدمع وبتبطل تعرف تشوف منيح. فكان واصل الريحه لعنا، يعني احنا كنا نتدرب ونعيط. وهلا انتم رح تشوفوا الفيديو والكابتشن اللي كنت كاتبه الوصف للفيديو، وكان هذا الفيديو بال 2015 يعني. وهلا راح ادخل في شوي شغلات شخصية اكثر. انا في الي ابن خال وابن عم شهيدين انطخوا من الجنود الاسرائيليين بظلم وبسلب حقوق الانسان، وهلا كمان راح اشارككم قصتهم. خلينا نبلش اول اشي بخالد. خالد كان من نابلس، اللي هي انا امي من نابلس، وعايشين هم بمخيم اسمه مخيم بلاطة. طبعا انا ما بعرف هاي المخيمات اللي هي لما الفلسطينيين انطردوا من اراضيهم عاشوا بهاي المخيمات ولهلا عايشين هناك. كان في اشتباكات بين الجيش الاسرائيلي وبين الشباب بالمخيم، يعني بتعرف الشباب برموا حجار، الجيش كان يطخ رصاص. خالد كان قاعد على الشباك، كانت زي الاشتباكات هي مش تحته بالضبط بس بعيد عنه شوي يعني، بس بتنشاف. يعني هو كان يتفرج عليهم، هي عشان هيك هو كان قاعد على الشباك. وامه ما كانت بالبيت يوميها، كانت تنشر غسيل على السطح زي ما انا بعرف، وانطخ يوميها وهو على الشباك. يعني انا متاكد 100% انه اللي طخ عارف انه طخ على ولد صغير كان عمره ما بعرف 7 سنين يوميها ولا 8 سنين. هاي اول شهيد الله يرحمه. وتاني شهيد اللي هو طارق ابن عمي، واستشهد بقلقيلية وين ما انا كنت عايش. طارق هو انطخ وهو كان يرمي على احجار على الجيش، اللي هو بتعرفوا لما ايامها ولليوم لما يدخل الجيش الاسرائيلي ما حدا برحب فيه وما حدا بخليه يعمل شو ما بدهم. يعني الكل بقاوم قد ما يقدر حتى لو بحجر، وطخوا عليه بس عشانه برمي حجار عليهم. يعني واحد برم عليك حجر بتطخ رصاصة، يعني شو فيه اصلا الجب اللي بيكونوا فيه بيكون يعني مدرع. يعني قد ما يرموا الناس حجار ما راح ينقذوا. يعني بالاخير انت كمان داخل على بلد مش الك، شو بتتوقع الناس تعمل؟ ما ترحب فيكم. الله يرحمهم التنين. والله بجماعة عن جد الاشي اللي بحكي فيه بوجع لي قلبي كثير يعني. خلينا هلا نروح لاكثر موقف صعب انا مريت فيه وانا صغير، او من اكثر المواقف الصعبة اللي انا مريت فيها، اللي هو لما اجى جيش الاحتلال على بيتنا على الساعة 4 في الليل. طلع كل اللي بالبيت وبالعمارة كلها. احنا من عايشين بعمارة اللي هو عمامي، كل عمام عايشين فيها 5 عمام، وكلياتهم طلعوا برا من العمارة وصففونا هيك طابور برا على الساعة 4 في الليل. جماعة يعني كان برد الدنيا، ويوميها دخلوا على البيت بدون أي سبب.
وفتشوا وكسروا البيوت، كسروا بيتنا. يعني انا بتذكر البيت كله كان مكسر، وسرقوا مصاري من ابوي نسي الدزدان، لانه لما طلعونا بس خبطوا الباب واطلع برا هيك. يعني انت ما بتقدر تعمل اي اشي، ما بعطوك سبب، ما بعطوك اشي، انت خلص بتطلع وبتضلك ساكت، ومعهم اسلحة تقدرش تعمل اشي، هم اقوى منك. بهديك اللحظة طلعنا برا، يعني استنينا نص ساعة، ما بعرف بالضبط قديش كان عمري ميها، 7 سنين او 8 سنين. ولا عمري في حياتي بنسى هالموقف يا جماعة. عملوا اللي بدهم اياهم وفتشوا وطلعوا. دخلنا على البيت، شفنا البيت مكسر مدمر، التلفزيون مرمي على الارض، الاواعي كلها مشيولة ومطلعة برا الخزانات وبس هيك. يعني انت بهاي اللحظة ما بتقدر تعمل ولا اشي، فيش حدا بحميك، حقوق انسان حطها على جنب، صفر. طيب خلينا نرجع شوي لورا ونروح على الانتفاضة الثانية. انا لحقت شوي من الانتفاضة الثانية، يعني اخرها طبعا الانتفاضة الثانية خلصت ب 2005 وبلشت بال 2000. طبعا بالانتفاضة الثانية انا كان عمري 7 سنين، وبتذكر كمان شوية شغلات صارت معي وانا هلا راح اشارككم اياها كمان. بس اول شيء خلينا نحكي ليش صارت الانتفاضة الثانية. صارت هاي الانتفاضة الاقصى عشان في حدا اسمه اريل شارون دخل على الاقصى ومعاه 2000 جندي مسلح، وبالغصب دخلوا على الاقصى. وحاليا هذا الاشي عن جد بذكرني بهلا وشو عم بصير وشو صار قبل شوي، نفس الاشي. يعني هلا كمان مولع عشان الاقصى، وقبل الانتفاضة الثانية كمان كانت هاي المشاكل على الاقصى وزي هيك. يعني الحديث الان مش راضين يفهموا انه الاقصى خط احمر ممنوع تقرب. يعني اخذت الاراضي، سرقت بيوت، هجمت عالم، كصفت دور، قتلت اطفال، مش شبعان، بدهم كمان وكمان طول الوقت كمان وكمان. المهم ما بدي اكثر، هاي كانت الانتفاضة الثانية وهيك صارت. يعني انا بتذكر وانا صغير لما كنا نروح نزور دار سيدي اللي هم بنابلس. هسا احنا عايشين بكلكيليا وامي من نابلس، فكنا لما نروح من كلكيليا لنابلس المفروض يعني بس ربع ساعة نص ساعة بالسيارة ماكسيموم. بس بهديك الفترة كان في حواجز كثير وصعب كثير تتنقل. فأنا بتذكر يعني كنا نمشي بين الأراضي ونتغلب كثير بالسفر بس عشان نزور أهالينا. يعني حتى مرة أنا بتذكر إنه كنا عند دار سيدي بنابلس، وأنا وأبوي يعني راجعين على كالكيليا وين ما بيتنا وين ما إحنا عايشين. كان في زي حاجز، وبتذكر في جندي كان معه واقف سلاح وبحكي خلص وقف، أنت ممنوع تدخل، خلص هيك. كان في مليان ناس، يعني في 20-30 واحد متجمعين ورافضين الاشي كليا، ليش ما ندخل. حتى ببلدنا وبأرضنا بيعملوا حواجز زي ما بدهم وعكيفهم. بتذكر حتى يوميها يعني انا زركت من ورا الجندي وبعدين ابوي لحقني، ويوميها عادي مرقنا. وطبعا يعني مساكين الناس لانهم ما قدروا يجوا ضلهم ورانا، فيش الا احنا يعني مرقنا. كمان هاي اللقطة يعني عن جد انا مستحيل انساها، انه عن جد عشت مواقف كثير صعبة، وممكن في ناس لسه عاشت اكثر بكثير صعوبة من اللي انا شفته وعشته. فممكن هذا الاشي لسه مقارن لناس ولا اشي. كمان في الانتفاضة الثانية كان ايامها في منع تجول كثير، يعني ممنوع انت تطلع من بيتك لشهر شهرين على كيفهم. يعني بيحطوك في البيت، حتى امي يعني كانت تخبز الخبز بالبيت وكل اشي ينعمل بالبيت. كان يعني وقت كثير صعب وخلص وصار في اتفاقية سلام. بس عن اي اتفاقية سلام بتحكي؟ يعني لليوم بيعملوا اللي بدهم اياه ولا حدا ملزم باشي. اوف جماعة عن جد الاشي بقهر. انا بحكي معكم مكور، وانا بصراحة عملت هذا الفيديو عشان اعبر عن حالي واوصل رسالتي انه الشعب الفلسطيني مظلوم كثير ومسلوب منه حقوق انسان كثير، وانه شو الاعلام بغطي انه اسرائيل مرات هي الدولة الصح، وانه احنا الفلسطينية ارهاب. كلنا بنعرف هذا الحكي. بس هيك، هذا كان فيديو لليوم. شوفوا فيديو هون وهون. يلا سلام.